قواك الله ابو حسين. هاي شحمايه، هاي شحمايه، هاك هاي بمكانه جيب. وهاي الثانية ها. هاك عيني، هذا الشخص اللي تقول لي ما عنده ايجار. يلا.